الكابل، ها الكابل كبير، هذاك كبير، شوف يدخل من يخرج من هنا. ها هذا الكابل، ها دخل من خارج من في ديار، ها داخل في ال chambre تاع الرقاد، ودخل في الدوش وفي التواليت وفي الكوزينة وفي الصالو، في كل مكان. الكابل هذا داير رقبة على المواطنين، داير رايو. المواطنين راحوا للليجيه، قالوا لهم روحوا للبلديه، راحوا للبلديه، روحوا للليجيه، راحوا للبلديه، روحوا للليجيه. احبس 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 احبس. شوفوا هذا الصالو عاقب عليك الكابل. اذا ترقد لازم تسمي الكابل، تعنق وترقد. هات لك يا خواص، ها هو الكابل، ها زوج كابلات. انا نصحت المواطنين، قلت لهم يا جماعة يا جماعة، واش تديروا؟ ولوا تبيعوا التريسيتي وخلاص، بيعوا التريسيتي، بيعوا التريسيتي، بيعوا. هذه في العاصمة يا اخويا. دوكا هنا ما فهمناش. لا لا، ها هو الكابل، ها لا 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 لا. هنا دوكا المواطن يسقسي المشاهد، يقول كيف البيضة جات قبل الدجاجة ولا الدجاجة جات قبل قلبة البيضه؟ ولا الحمار هذاك المزرقط هو ابيض ومسبوق بلا كحل ولا اكحل ومسبوق بلا ابيض؟ يسمى هذا السكانين هذو جاو قبل الكابل ولا الكابل جا موراهم؟ انا نقول لكم هذو بعت لهم البلدية وبناو، قالوا لي جي روحوا قلعونا les câbles، ما حبوش. يا اللي البلدية اروحوا، ما حبوش، بناوه مع الكابل. هذه في العاصمه، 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 في العاصمه، العاصمه. شوفوا الكابل، شوفوا شوف. يا كي تروح الليجيه روح للبلديه، كي تروح للبلدية واللي الليجيه، وكي تروح للبلديه. هاوليك هاو المسكين هذا، ها ال poteau جاه في التراب تاعو وداير له croix صليب، كابل يروح للشرق وكابل يروح للغرب وكابل يروح للشمال وكابل يروح للجنوب. هذه في العاصمة، هذه في العاصمة. روح للبلدية وروح الليجية، روح الليجية واللي للبلدية. هذه في العاصمة، هذه في ها شوفوا يا جماعة، دوك الماصو كي تعيطوا تقولوا راح تبني لي، رد بالك راه كاين كابل، ابني لي فوق الكابل ولا لا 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 لا. سمي لي يا عباد الله، والله العظيم هذه ما مكة، لا في بنغلاديش، لا في واغادوغو، لا في بلاد الواقواق. يعني سبحان، ها الصورة تعبر، هي اللي تهدر، النووي ما يهدرش، الصورة هي اللي تهدر. يا ابن عمي كابل عاقب على التواليت وعاقب على الدوش وعاقب على، والله يا واحد قال لي خي يرقد معايا كابل نبات معنقه، يبات معنق 30,000 فولت. قلت له يا مصيبة. شوفوا هذا، شوفوا هذا، شوف شوفوا، لا دخل هذا، لا دخل هذا، شوف يا استنى، هذا راح هذوك، شوف ذوك، تبعوني تبعوني. هاو الكابل تقول حنش، شوف ها هيا ندخل الداخل، يلا ها ومخلط مع الغاز، ها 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 ها، يلا ندخل، يلا نروح نضربوا طلع. ها لا لا استنى، يعقب قبل على ال WC، ال WC قبل ومن بعد يروح للدوش. ها هاو الكابل، ها والله العظيم قسما برب الكعبة يا سبحان الله. ها شوف شوف هاو الكابل. انا والله جيت انا غنبيع تريسيتي وخلاص، نولي سوناغاز privé، نخبر خرج خيوط، قال يا جماعة تريسيتي السوناغاز شحال راه يبيع؟ راه يبيع ب 2000 فرنك الكيلو، انا نبيع ب 1000 فرنك ونخلص. هاي تريسيتي، ها شوف يا عباد الله يا ابن عمي، هذو حتى تطرطق الترطيقه ويموتون، بعد يولوا يجوا الجماعة الذيابه بالكرافطه يولوا يديروا التصريح، نحن رانا قررنا به الكابل نعقبوه من هي ونديروا، وراهي جاية وراه جاي وخيره راهي جاية ومدام دليله والزهرة وفطوم وفلان وفلتة تتخلط كاع. شوفوا يا عباد الله، في الكوزينة، في الدوش، في التواليت، في ال chambre، في les escaliers، في كل مكان الكابل داير حاله في برج البحري. اللي جاية على بالها، السلطات المحلية على بالها.